قمر. ايش؟ مع المتابعين هاي. كبسوا كبسوا يا اخوان، كبسوا كبسوا كبسوا، كبسوا كبسوا شيروا، كبسوا شيروا، كبسوا شيروا، كبسوا شيروا. مربوشه ولك يسعد دينك، مربوشه يسعد دينك. مربوشة اسمع، انا ما عندي داعمين، وانا خصم يعني عادي، فيعني انت استريحي، خلينا تكبيس التكبيس. ما عندي داعمين. روحي. روحي روحي. مربوشه يسعد دينك والله، شكرا. قمر. عيوني. يلا اعطينا لا فعالية. شائع. نعم. اعطينا فعالية يلا قمر. نعم. قمر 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 قمر، يلا مثلي. شو امثل؟ يلا مثلي. شيء كنت بعمله مع بنت اسمها جواهر. لا مش مع بنت اسمها جواهر، من قبل هاي البنت انا وياك كنا نعمل دائما تمثيل ببثوثنا بالصيفيه الماضية بشهر السادس صح، صح، صح. والخامس، فاحنا صح. اللي اخترعنا الفعالية، فما تقعد تقول لي كنت تعملها مع بنت ثانية لانه هي فعاليتنا انا وياك. صح. okay. صح. نمثل مشهد انا وياك، يلا اختار مشهد. اسمعي، مش مشهد انا وياك، انا بدي اغني حلو، بس انا بحط لك music تبع ما بقتش عارف اعمل ايه، بس انت بتعطينا دور انه كل العالم غدروكي. تأثري، اسمعي، بالله عليك تأثري، تأثري ونزل دموع. اقسم بالله انك دراما، كفو والله كفو. مربوشه يسعد دينك. احكي ولا بس اعمل reaction؟ احكي لك يا الله دخلت بال mood، اقسم بالله دخلت. ارجعي لي الحركة. okay. لا تقرأي التعليقات. كلهم وياي مصلحة، كل ما أقول على أحد من عندهم صديق يطلع fake ويطلع وياي لفد شي معين. بس أنا تعبت، أنا جد تعبت. كل ما بقول عن حدا حقيقي بيطلع أكتر حدا مزيف بالحياة. نفسي شي مرة يكون عندي رفيق حقيقي، نفسي شي مرة حدا يحبني عن جد. كلهم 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 fake. أنا بطل فيني أتحمل أكثر من هيك، خلص نفسيتي تعبت، أنا صارت معنوياتي تحت الأرض، أنا حدا نفسيتي تعبانة، أنا حدا تعبان نفسيا. محتاجة شخص أحكي معه، محتاجة حدا فضفض له، محتاجة حدا يكون جنبي، يوقف جنبي. ما في، كلهم بس لما هن بدهم بيجوا لعندي، كلهم وقت مصلحتهم بيجوا لعندي. أنا بسمع للكل وبنصح الكل وبوقف مع الكل، بس أنا مين بده يوقف معي؟ ولا حدا. طب ليش؟ طال الغياب وهواك غلاب، عشمان في ضيعني مليون جواب متسبعة على الباب اللي بتردي، مش تحت طوعي فرقتني روحي من بعدي لما مشيت، وما بين انساك وبين انسى قلبي اتقسم نصين. الله! دموع، شوف دموع. الله الله يا قمر، الله الله الله. بحس صار ديو حلو، ها؟ هيك كيف فزت بالغنية. والله كفو مربوشة يسعد دينك، طلعت level كمان. قمر. افتحي تيك توك. okay ثواني، انت بعت لي بس خلي التليفون عم يفتح لانه. لك لا، بدي تشوفي ال message ضروري. طيب بس كفو، اقسم بالله كفو، دخلت بالحالة كفو. عندما ينسى الممثل انه يمثل. الله، ايش العمق. اول حكم قمر طاي. okay، اول مرة أول بفوز حكم. بفوز بيحكم علي، وانا ياما يوم بفوز عليك ما بحكم عليك. يلا. انت ليش بدك تبرك تذليني كل ما بتطلعي معي تقولي لي ما بحكم عليك؟ بتحكمي علي يا اختي. لا لا كثير احيانا انه بعدي انه لعبنا بفتح جولة ثانية، مش من اول جولة بحكم. طب بدي احكم عليكي. قمر مربوشه دعمتني، بدي احكم عليك. خلص ماشي. اول حكم قمر طاي. شكرا دوحي والله شكرا. بتكتبي بال bio، مياس. بتكتبي بال bio عندك جيش مربوشه ومجد. تمام. بس خلصت؟ بدك تنفذي؟ ايه خلص تمام. فتحت اكتب لي. كاتب لك، كاتب، بس شوف ال message اللي انا كاتب لك اياه وتذكري الموقف. رح تنصدم والله، رح تنصدم. خليه يحمل سنة. اخر شيء طالع عندي cringe، بتكتب ضحكة وقالب وشك بال live. تتذكر؟ حدسي كيف cringe هبلة بيعطي لي مقطع فيديو اصلا انت على التيك توك. استنى شوي. البروتين، البروتين. شوي. قبل الوداع شايف دمعة عيني. يلا تحدث. طبعا ما حيتحدث، انا مكنكة على شبكة الصالون، استنى غير شبكة. يا اخوان بالله عليكم نشكر مربوشة، ضيفوها يا اخوان بالله عليكم. مربوشة مبروك، دخلت level 26. okay لنشوف. رح تنصدم. افتح جولة. يلا. يا اخوان مربوشة وقلوب. بلش يحدث شوي شوي، عم تنزل الرسائل. okay اطلع من التيك توك كله، اطلع من التيك توك، اطلع من التيك توك. لا استنى بلش هاي. okay اخر شي طالع عندي قمر. okay قمر. ايوه تذكري. دي déjà vu، déjà vu، déjà vu، déjà vu. وال bombastic side eye. والله كم اموت اموت واعرف عن شو يحكوا، بدك تموت. فعليا ما حدا حيفهم، مستحيل، لانه الموضوع نسيتوه انتم. طيب تعالي نعمل فعالية ثانية. يلا. شو اسمعي، صرنا زمان مسائلين بعض، صح؟ بس الاسئلة تكون عميقة. عميقة مشان المتابعين، بالنسبة لي انا وياك ما في عميق. اكيد اكيد. يلا خلي المتابعين يكتبوا لك اسئلة لي، وانا اكتبوا لي اسئلة عن مجد، بس بدون ذكر اسماء. متابعيني حلو اللي حابين يعرفوا شيء ادخلوا عند قمر واسالوها، تمام؟ ونفس الشيء اللي عندي ادخلوا عند ماجد حابين تعرفون شيء، بس بدون ذكر اسماء. شكرا. اها. اسمعي. اوه اجواء قبل، اجواء زمان. قمر طائي. مجد بركات. انت اليوم باستضافة برنامجنا بونجا. ما توقعتك لما قلت انت اليوم، فكرت حتسألني سؤال عن اليوم، هيك خطر على بالي. المهم okay كمل. البروتين، البروتين ليكو البروتين. ثواني يا اخوان مشان ما يطلع المنظر شو اسمه مش حلو وانا بشرب. بلش انا اسئلة، بلش يكتبوا عندي اسئلة. قمر طائي تفضلي. اول سؤال، مين اخر حدا التقيت فيه مع اسم بدون كذب؟ ابو امير يزن بركات اخوي. لا لا غير الاهل. هلا انا اخر حدا شفته امي. هلا هلا اخر حدا التقيت فيه شخصيا ولا كاميرا ولا؟ شخصيا. لا لا مو كاميرا، شخصيا. كاميرا انا انا. طيب. إيه؟ اخر حدا شخصيا رفيقي صديقي مؤيد حلاق، حلاقي مؤيد. خلاص تمام، اسالني انت. اعطيتي block لاحد بدون اي شيء؟ بدون سبب؟ هيك هيك يعني، هيك block، يلا اطلع من حياتي، عشان انك انت وجاية كلاسيك منه شخص مثلا مستفز بال social media. شخص في شخص سام toxic، انه يعني علاقة سامة، فانه خلص بدي اخلص، فهمت؟ بدي اريح راسي، فعملت block. احس اني بعرف. مربوشة. مين اخر حدا حكيت معه؟ كتابة. قمر. قمر. حتى كتابة ومكالمة كمان. okay اسألني. هل القمر الطائي حاليا مرتبطة؟ ممكن. مش غلط مش غلط مش غلط مش غلط، تفضلي. انت مرتبط حاليا او لا؟ ممكن. اوه نفس الاجابة. لا انت بتعرفي يعني. جو الغموض، انا جو الغموض. لا انا ليك، انا من النوع ما بحب اصرح اذا او لا، حياتي الشخصية يا اخوان. شو اكثر دولة بتحبها؟ أكثر دولة بحبها؟ سوريا. عندك تعليقات صارت احلى من العصر. صح؟ حتى عندي. طيب طيب، قمر طائي، هل قمر طائي قريب منك تعطيني موقف محرج صار معك؟ موقف محرج صار معي، آخر موقف محرج صار معي إنه أمي بهدلتني وأنا كنت على ال live، بس ما بين الحمد لله. طيب تفضلي. يا اخوان ال score اخر ثواني. Sorry. كم صديقة عندك؟ بنت. أعطينا عدد. اخر ثواني. قراب لإلي؟ من دون اسماء؟ ايه بدون اسماء، بس انا عم بعدل انا عندي. ايه. وحدة. تنتين. هديك لا ما كنا هالدرجة close على فكرة. خلص هلا اسكتي. Okay خلص تمام. ما حاحكم عليك نفس ما انت عملت. احسبها احسبها اني ما حكمت عليك. بنتي ايش هلا ال score هذا؟ هلا انت اسألني. انا اسالك؟ طيب رح اسالك سؤال كثير عميق وانا اسف. لا عادي. كم شخص دخل لحياتك وتوقعتي انهم سند وبالفعل خيبوكي؟ كلهم. طيب عادي اسالك سؤال ثاني؟ تفضل. لو هن قدامك هلا بهي اللحظة شو بتحكي لهم؟ ذكرني بعد ال live، احكي لك شغله هلا اجت على بالي. شو بحكي لهم اذا شفتهم؟ ولا شيء، ما بيستاهلوا، ما بيسوا، ما بحكي شيء، بتجاهلهم ولا كاني شايفيتهم. طيب تفضل. لو خيروك تعيش مع شخص واحد غير أهلك مشهور، مين بتعيش؟ ما بعيش مع حدا، ما بحب ما. زين. طيب مو مشهور، حدا من رفقاتك الشباب، بس غير انه اخوك. غير اخوي؟ عندي شخصين. مين؟ خلص اسكتي، ما عندي حدا، ما بعيش مع حدا. طيب okay، سألني انت. آخر رسالة ما قبل ال block. يعني شو كانت الرسالة؟ شو كانت؟ سؤال قوي من عندي، والله من عندي، والله من عندي. أنا اللي بعتها عادي؟ أنت اللي بعتيها. آخر حدا بلكته على الواتساب، تمام، أو بنت يعني امبارح. آخر رسالة كانت، هي كانت جريدة، بس آخر شيء بعتت شيء لحاله. الله يوفقكم، ويعني اكفوني شركم وحلوا عني، بعيد عني، يعني الله يوفقكم بعيد عني، هيك كتبت. ما بعرف هاي السالفة، غريب. صح، نسيت ما حكيت لك اياها، خلص ذكرني بعدين. بس تجي. لا تحرقيه. بس تجي امتى ما اجي، ان شاء الله تجي السنة الجاية. شوف. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله. مين اخر حدا التقى فيه يا جماعة؟ سألته. يا اخوان، يا اخوان كبسوا يا اخوان، ايش ال score؟ اشرب البروتين، قسما بالله بشرب البروتين تبعي والله. مين اخر حدا التقيتي فيه؟ يا جماعة الاسئلة عندي كتبوا لي مجد، هو كتبوا لي الي. يلا هي اخر جولة اسئلة، ها معنا دقيقتين عشان ما يملوا. قد ايه عمرك الحقيقي؟ 24. تمام استنى. استني انت اللي بتضحك وانا ما بضحك. منيح ما قدك. طيب الأسئلة لحد الآن بصراحة الأسئلة مش كثير حلوة يا إخوان، مش فاهم ليش. هل بتحسي في مشروع خطبة بهي السنة لك؟ ممكن. سؤال عندك. اخوان اخوان اخوان، مين اقرب حدا إلك من المشاهير؟ حاليا؟ ايه. اللي بنحكي دايما؟ اقرب حدا إلك، يعني حدا قريب إلك، اقرب حدا. قمر. يلا اسألني. عم بحكي الصراحة بصراحة يعني. عندك ما حاسأله مين أكثر حدا بحب يطلع معه guest لأنه أنا. يلا اسأل. هل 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 بال social، هل الشخص اللي ممكن ترتبطي فيه، بس بحس هذا السؤال انسألته كثير، هل بتحسي بال social media، هل تحسي انه الشخص اللي رح ترتبطي فيه او المرتبطة فيه او خطبتك رح تكون مع حدا مشهور؟ ممكن. هلا okay. قلت لك رح قلت لك رح يقدم اشربي مي. صح. ممكن يكون مشهور ممكن لا. حلو حلو الحديث. ننهي الفقرة؟ بدك ننهيها؟ انا مستمتعة صراحة. وانا صراحة مستمتع. خلص اخر هاي الجولة، اخر فقرة، اخر شيء يعني. طيب يا اخوان، هاي الجولة الأخيرة. طيب اسمع سؤال. تفضل. مين آخر حدا حكيت معه مكالمة غيري؟ غيري يعني غير اللي معي بالمكالمة، ها؟ صديقتي مجدورين، كنت بطمن عليها. okay يلا عندك. مربوشة فداكي والله، فداكي، تسلمي لي والله ما قصرتي. السؤال عندي، مين اقرب لك، مين اقرب شخص لك بال social media؟ ال social media هلا انا هلا انا بعتبر مجد صراحة كصديق لإلي برا ال social media بعتبره، بس اذا هو لانه مشهور يعتبر ال social media فمجد، اما غير مجد انه لانه انا مجد بعتبره برا ال social media فمن ال social media بنين، بنين ستارز. جد؟ ايوه، الوحيدة اللي بحكي معها والوحيده اللي مش fake يعني، كثير بحبها. حلو. شو ايش؟ في واحد كتب مين مجد، ولك يا اخوة انت داخل live ي ما بتعرف مين مجد. ريدار لا تدسوا. تفضل اخوي عامر. اكثر شخص بتكره محتواه على ال social media؟ ما بحب احكي اي شيء بكرهه على بعت لي. طيب ممكن تبعت لي على التيك توك؟ انا كلهم بحبهم. لا لا يعني مش كلهم بحبهم، انا بني ادم، انا شخص، انا شخص اصلا عرفت مين، عرفته مين. بتعرفي؟ حكينا بهالشيء من يومين لانه إيه. كريه كريه وكريهه. اتفق. يلا اسالني انت. السؤال يقول: هل حدا، هل احد، اوه السؤال انا بعرف جوابه، هل احد من المشاهير تقدم لك ورفضتي؟ ايه، اكثر من حدا، 3 تقريبا. طب فيك تعطينا اسماء؟ اكيد لا، اكيد. كوميديا سوداء. من عندك. انا ما عندي مشكلة، انا بيعرفوني صريحه، بس انا ما بحق لي اسبب مشاكل للعالم الثانية. اكيد اكيد اكيد. تفضل عندك يا اخوان امسكوا. يا جماعة بس بلا تحليلات بكيفكم. اللي بعت لهم رسالة ياسو احمد، لا لا لا، الرسالة لغير ناس. صفة لازم تكون موجودة بالبنت اللي بدك ترتبط فيها أو المرتبط فيها. بحس إني بعرفت شو. بالشكل ولا بالشخصية؟ شخصية. الشخصية؟ ايه. واعية، أهم شيء عندي. okay، اسألني أنت. أنا؟ يا الله الأسئلة كثير بتجيب العيد بصراحة عندي يعني. عادي، إذا نفس اللي أنا سألتك إياهم فعادي. إذا السؤال لما أنت بتسأله ما فيه ذكر اسم، يعني أنت ما بتذكر اسم عادي، بس أنا لما أجاوب بذكر اسم عادي. آخر كف أكلتيه؟ زمان ما أكلت كف على فكرة، ما من زمان يعني. حتى إذا بدي أقول أمي، يعني أنا أمي ما بتزيد علي كثير، قليل يعني قليل. فلا ما يعني. سؤال، تفضل أخوي عمرو. اسأليه شو صرت 3 3 3. أنا ممكن أجاوب عنك؟ لا. رح تعرفوا بعدين. ايوه. ليه بتثق فيني وجع؟ لا بثق بثق. أنا بعرف القصة. طيب يلا سألني. انت كشخص بحب يمثل، هل ممكن تدخلي الدراما العراقية او بتحبي انك انت تدخلي مجال اجنبي غربي قصص؟ أجنبي لا أكيد، عربية عراقية لبنانية سورية ما بتفرق معي، بس أجنبية لا مستحيل لأنه ما بتناسبني. طيب مين آخر حد؟ إيش سالفتكم يا آخر حدا؟